بالصدفة جاي اقلب بالتليفون، كان اشوف محمد الشياع السوداني رئيس الوزراء المهندس، تحياتنا له من خلال هذا ال live، متطرق الموضوع التقاعد بالعراق ومصعده ومثبت العقود ومشتغل بفترة وجيزة على مود يسعد شعبه وناسه. فهذا الإنسان يستاهل واحد يحيي من خلال هذا ال live، لأن أنا بعيني شفت الألمان ضايج لأن طلع التقاعد مالته قليل. فتحية حب واحترام للمهندس والأستاذ والأخ محمد شياع السوداني. أهم شغلة سواها محمد شياع السوداني، وصل له خبر من العراق، ها من شباب، قال أبو شاهين لازم تذكره لأن ثبت العقود، كل محافظة 400,000 عقد ثبته. لأن الشاب اليوم إذا لا شغل ولا عمل راح ينجر الأمور، لا أني ولا أنت ولا هو يريدها.